أهلا بكم. إثيوبيا بتتفكك حرفيا وبمعنى الكلمة بعد سيطرة إقليم تيجراي على إقليم الأمهرة اللي هو مسقط رأس رئيس وزراء إثيوبيا. لكن على الأرض الجبهة الشعبية لتحرير التجراي دخلت الإقليم بقوة وتمددت في كل من إقليم الأمهرة، وكذلك اتجهت إلى إقليم التجراي وتقدمت في كثير من المواقع، إلى أنهم قد يقبلون التفاوض والحوار مع حكومة أبي أحمد، لكن الشروط التي تم تقديمها ربما تكون تعجيزية بالنسبة للحكومة الفيدرالية. والكلام من الشعب الإثيوبي نفسه، وبدأ الشعب الإثيوبي يهاجم رئيس الوزراء على تويتر بعد ما وضع تغريدة بتقول: سوف تتغلب إثيوبيا على التحديات الحالية، دعونا نضع بصمتنا الخضراء على إثيوبيا المنتصرة، سنقاتل لإنقاذ إثيوبيا. دي كانت تغريدة أبي أحمد، ورد عليه أحد المغردين من إثيوبيا وبيقول له: ذاكرتك قصيرة، خليني أفكرك بخطابك سنة 2018 في مدينة ميكيلي. تيجراي أساسا محرك إثيوبيا، وإثيوبيا بدون تيجراي كسيارة بدون محرك. رد عليه أحد المتابعين على تغريدة رئيس وزراء إثيوبيا وبيقول له: انت دماغك مغسولة بمبيض يفوق الخيال. احد المتابعين كمان بيقول له: الا يمكنك التوقف عن تدمير البلد. مغرد كمان بيقول له: لا تتفاجأ ان المدمر نفسه بيدمر البلد. ومتابع بيشبهه بيقول له: انت عنصري. ودي ان شاء الله تعالى هتكون نهاية اثيوبيا، عشان يوم ما جه مصر وحط رجله فيها واتعملت الاتفاقية بتاع سد النهضة، واقسم بالعظيم ان هو ما يضرش بالشعب المصري. عرفتوا ليه الرئيس السيسي بيقول للشعب المصري بطلوا هرج؟ نثق فيك يا سيادة الرئيس.